السلام عليكم خويا. سلام، كي داير؟ كيف داير؟ ça va؟ الحمد لله. يا اخي راك تبع la Coupe du Monde؟ واه باينه. يا واه البارح باين. شو اللي لعبوا؟ مروك اسبانيا. المروك اسبانيا، مع من كنت صراحة كاع؟ صراحة مروك. مروك يا مروك. تحية المروك. ولا باينة. يا مروك. إيه، علاش؟ à part عرب مروك. à part العرب المروك. زعما تكون مع équipe à part عرب باينة باللي l'essentiel مروك. مع العرب وصل. المهم العرب. بارك الله فيك خويا. ان شاء الله ماذا بينا احنا équipe العرب تدي la Coupe du Monde. بارك الله فيك. هي ما كاش منها بصح ماذا بينا احنا رانا معاهم. l'essentiel رانا هي معاك. impossible بصح احنا رانا معاهم. معليش. لا حافظك فيك. عافاك، صحيت. صحيت. الله يجازيك. سلام. صحيت. السلام عليكم خوتي، كي داير؟ ça va شويه؟ لاباس؟ راكم ملاح؟ باغي نعطيك سؤال معليش. يا خويا اسال على روحك. راك تبع les matchs كاع؟ يوميا. شكون اللي لعبوا البارح الماتش اللي المروك normalement، اسبانيا والمروك. اسبانيا والمروك، صراحة مع من كنت؟ هذه زعما بلا ما نناقشوا فيها كاع، يحيى المغرب. المغرب. وخاوتنا خويا، ماشي زعما قدام الكاميرا نهضر معاك خويا، يحيى المغرب، خوتنا هذوك، خاوتنا هذوك، شي حاجة اللي بيناتنا الله يسهل عليهم، بيناتنا كبار، بصح حنا يا المهم خاوة. رياضيا حنا يا أنت خاوة. كجزائري. انت يا ك footballeur راك فاهم. انا كاع زعما لما جات بلوطه بيناتنا، انا خوت. بارك الله فيك. انا خوت بيناتنا. وانت شنو تقول لنا البارح مع من كنت؟ supportيت المروك البارح. البارح المروك. المروك parce que لعبوا شو رأيك في غاية. الماتش البارح؟ ها؟ الماتش. ماتش شباب بزاف. ماتش شباب، لعبوا مليح. داروا grand match l'équipe. مع باينة. البرازيل. باينة بلي المروك. الله يعطيكم هذه كاع الصحة. ما تسالهاش. قعدنا نقارو حتى دقيقة تالي دقيقة تالي. تطلع المروك صاحبي. قلب ورب. قلب ورب. خويا والله أنا لا كاع زعما عارف. من القلب، ماشي زعما قلت لك قدام الكاميرا، والله لا من القلب من القلب من القلب، هذوك خاوتنا. اليوم ضربنا جولة في شوارع ولاية تيارت ودينا بعض آراء المواطنين تاعنا، شي supportو المروك ولا اسبانيا ولا اي بلد اخر، راهم يقول لك المروك، الله اعلم. خويا المروك. المروك ان شاء الله. والله المروك المروك تديها خويا، أنا وتطلعوا. خبر فيك. تحية المروك. تحية زياش. وكاع تحية حكيمي. حكيمي. الله غالب، احنا كنا متمنيين الجزائر كاع تكون بصح الله معليش. غالب. الحمد لله. صحيح، بالك ضربوا فيها الجزائر خير. ما الحمد كاين لله. المغرب. الحمد لله، كما قلت راه كاين، راه قالها خويا. الجزائر. المهم علام الجزائر راه ثم. علامنا. احنا رانا ثم. مع المغرب. خويا رانا ثم، الحمد بارك لله. الله فيكم، الله يعطيكم خويا، الصحة. بارك الله فيك. صحيت وشاش. les matchs الاخرين. صحيت خويا، بارك الله. البارح الماتش تاع البارح اسبانيا والمغرب، مع من كنت؟ كنت كروي انا مع اسبانيا، وزعما باينة بلي العرب ن supportو العرب، بصح البارح كنت كرويا مع اسبانيا. شغل انت ت supporter اسبانيا ما نبغي برشلونه، على بها كنت مع اسبانيا البارح. يعطيك الصحة يا خويا، بارك الله فيك. بصح الله يعطيك. مبارك عليهم خوتنا المراركه اللي ربحوا الماتش، ان شاء الله يزيدوا يربحوا من هكا. ان شاء الله، ماذا بينا. ان شاء الله قبل ال finale ويدوها اول Coupe du Monde عربية ان شاء الله. مفاجأة كبيرة. ان شاء الله، ان شاء بارك الله. الله فيك خويا. الله الله يعطيك الصحة حبيبي. الله صحيت. يحفظك. البارح لعبت ماتش المغرب مع اسبانيا. انا ما تفرجتش البالون ما كاع. تفرجتش البالون، ما تفرجش. لا علاقة. لا علاقة بالبالون. لا. يعطيك الصحة. صح كون نقولوا بالميز مع من تكون كنت بالميز تعرف ال ballon et cetera وتفرجها، مع من تكون، مع المروك ولا مع اسبانيا؟ انا ماذا بيا واحد من العربي يشرفنا كاع وفاني على حساب النجاح هذا ان شاء الله مروك تديها. ان شاء الله، بارك الله فيك يا خويا. دقيقة معليش. السلام عليكم، كي راك داير؟ لاباس؟ غايب يا اخي. تفرج la Coupe du Monde؟ تفرجها ساعات برك مشي. ساعات. البارح شكون اللي لعب وحشي؟ البرتغال ولا Suisse والمروك والاسبان. راك جايبها نيشان يا خويا. مع من كنت البارح صراحة؟ مع المروك. كنت مع المروك. ايه. يا اخي ت supporter المروك ولا كنت مع المروك البارح؟ تسمى كنت مع المروك تسمى تاعنا. شارك باغي في المستقبل المروك تطلع ما تطلعش؟ لا. تكمل. تطلع. باغيها تكمل. بارك الله فيك يا خويا. صح. كنت وصلنا message لخاوتنا المراركه. علاش نقول؟ ما باليش وصل كاش message. تسمى حنا خاوه خاوه وحتى حاجة ما تبدلنا. ان شاء الله يا خويا. صح. بارك الله فيك خويا، اسمح لنا خويا. صح. بارك الله فيك حبيبي، صحيح. مع المغرب. كنت مع المغرب. انا عربي ومسلم نتبع المسلمين، لن ترضى عنك اليهود والنصارى حتى تتبع ملتهم. يعطيك الصحة. يعني مهما كان الانسان يكون صريح ويكون واقعي، ما كانش هذه تاع واحد يقول لك نتبع اسبانيا، واحد تبع ماذا بينا اسبانيا المروك تخسر، علاه المروك تخسر المروك؟ هذه حاجة خاصة بين السلطة بيناتهم، ربي يسهل عليهم. وحنا كشعب مسلم، بالنسبة للشعب المغربي هما شعب مسلمين وحنا شعب مسلم ونحن اخوه يا اخي. هو يقول اشهد ان لا اله الا الله وانا اقول اشهد ان لا اله الا الله، هو يصلي الصلوات الخمس وانا نشهد وانا نصلي الصلوات الخمس، هو يشهد وانا نشهد، هو يحج ويعرف ربي انا كذلك انسان. تحية من الاخر تحية المروك، تحية المغرب، خاوة. عرب ومسلمين كيفنا. خاوه خاوه. احنا خاوه خاوه، بارك هذا الله هو فيك يا ال problème. أخوي. وفيكم بارك الله وربي يعطيك الصحة. يجازيكم سلام. وشكرا، الله يعطيكم صحيح. الخير. صحيتوا.